احب اشكر شركه جلوبال ماركتنج على دعمها للفيديوهات بتاعتنا. اللي ما يعرفش جلوبال ماركتنج هي عباره عن شركه للتسويق الرقمي، وهي بتقدم خدمات كتيره جدا للعملاء من خلال اساليب جديده في التسويق. كل اللي عليك انك تبعت المنتج اللي عاوز تعمله تسويق، وهي بتبدا تعمل لك دراسه وتقدر تقترح عليك الخطه الافضل، وكمان تقدر تحدد نسبه الوصول اللي انت محتاجها على المنصات الرقميه. تخيل معايا لو كان المنتج اللي انت عاوز تسوق له يشوفه اكتر من 3 مليون واحد، هتكون النتيجه عامله ازاي؟ وكمان في باقات تقدر تختار منها لو شايفها مناسبه ليك. من الاخر كده، حتى لو معاك 350 جنيه ممكن تعمل بيها احسن اعلان ويحقق نسبه وصول عاليه جدا. السلام عليكم، معكم محمود سعيد من قناة نيو سيستم تكنولوجي. النهارده معادنا مع السيرش بريفرنسز، يعني مفضلات البحث. اهم صفحة في كنترول البدل بتاعتك في بلوجر. عشان تقدر تخلي بلوجر تظهر في محركات البحث لازم تظبط الاعدادات دي. اول حاجة بيكون عندك حاجة اسمها ميتا تاجز. ميتا تاجز فيها حاجة اسمها ديسكريبشن، يعني الوصف بتاعك. فاكر البيزكس لما حطينا الوصف بتاعنا 150 كاركتر؟ هنا برضو هنحط 150 كاركتر. تكيت على edit، بيقول لك هنا enable search description follow case، بعدين تحط 150 كاركتر بتوعك، ما يكونش اكتر ولا اقل. والاحسن كمان ان ال 150 كاركتر دول يكون فيهم على الاقل keyword شبه اللي انا كتبها دي. يعني مثلا مبادرة تصميم وتدريب وبرمجة فيها HTML و CSS و JavaScript و PHP، فدي كمان من الكيورد اللي جوجل بيبحث عنه. حتى save changes. طيب هو هنا عشان انا حاطط 91 حرف بس، هوقف لغاية ما يكون 150 كاركتر، بعدين هرجع لكم تاني. بعد ما ظبطت عدد الكاركترز اعمل paste، بعدين اقول له save changes، وكده نكون فعلنا الميتا تاجز. طيب عندنا حاجة مهمة جدا وهي custom robot header tags، وهنا دي معناها بالعربي تهيئة روبوتات اللي هي بتاعت محركات البحث. فهنروح نعمل edit، بعدين نتك على yes. هنا بقى لازم تختار بعناية الهوم بيج والاركايف والديفولت. فالهوم بيج هنعمل select على all وعلى no OGB، والاركايف عن search pages هنعمل select على no index و no OGB. اما default for posts and pages هنعمل select على all وعلى no OGB. اتأكد معايا كمان مرة، الهوم بيج لازم اول حاجة يكون all معمول عليها select و no OGB. كمان الاركايف لانها مش محتاجينها في محركات البحث هنعمل عليها no index، يعني ما تخليهاش تتأرشف، وكمان ما تخليهاش يتعمل لها duplicated. وبعدين في الاخر default posts pages اعمل لها all، يعني اعمل لها index او ارشفها، بعدين اعمل لها select على no OGB، بعدين نتك save. زي ما انت شايف هنا custom robots header tags مكتوب عندها enable. جميل جدا. لغاية هنا نكون خلصنا. الفيديو اللي جاي هنتكلم عن robot.txt وازاي اللي احنا نفعله، وايه الاوامر اللي احنا لازم نحطها عشان تتعامل مع جوجل بشكل لائق. شير ولايك سبسكرايب. عندكم اي استفسار حطوه في كومنت، وسلام.